زوجتك تشتكي انك تشخر كثير وقت النوم، خلنا اعلمك عن ابتكار جديد اعلنت عنه شركه هوتي. الشركه اعلنت عن مخده جديده اسمها موشن بيلو. المخده هذه وش فكرتها؟ انها مدعومه بالذكاء الاصطناعي وداخلها بعض الاجهزه الصغيره اللي تساعدك وقت النوم تقلل الشخير. طبعا هي وش فكرتها المخده نفسها؟ انه لو بديت تشخر تغير طريقة التنفس عندك وتساعدك أنها ترفع المخدة أو تنزلها حتى يقل صوت الشخير. بجانب نقطة مهمة، راح توفر لك إحصائيات كاملة وراح تعطيك إحصائيات مختلفة في موضوع النوم وغيرها. هذه المخدة لو نجحت راح تساعد أشخاص كثير عندنا في الكوكب يشتكون من موضوع الشخير، وممكن كانوا يعانون حتى من مشاكل عائلية عندهم في البيت. المخدة إلى الآن ما في تفاصيل عنها ولا في تفاصيل عن السعر أو متى راح تنزل، لكن متوقع إطلاقها قريبا للمستخدمين.